والا كانت اسرع طوموبيل وهي لامبرغيني، واسرع شهر 8 وهو هذا. قالوا سعيد اجي معاك واحد 20 كيلو ديال الحمص و30 كيلو ديال الفول. اتاج من حارقين ترى غادي مخيمين، كيفاش ناكلوا في الزنقة وكنديروا في دغمه وحده داير 90 درهم؟ لا شحال غناكل انا وهذوك الدراري؟ وقرعه ديال الماء ديال 2 درهم وكيبيعوها لعباد الله سيدي ب 30 درهم. قال لك ما معديني، هذا راه ما بقاش ما معديني، هذا راه ولا الحياة. وحتى لا ما غنخيموش في الاوطيل، حتى الاوطيلات كيقول لك اسيدي اجي مرحبا بك الفطور على حسابنا، الا قعدتي تصبحتي راقد وعاد 10 ودقيقه ديال المكانة الا فتي عاد دقيقة وكتلقى الفطور جمعوه، خاصك تولي تفيق مع 5 الصباح وتفطر وتعاود ترجع ترقد ثاني. لا لا، ما غنكريوش برطمه، قال لي داكشي صاحبي بزاف، اللي غنديو واحد الكويطين ديال جوج بلايص، اي هو اللي غنديو اسيدي، غنبنيو تمايا وغنوليو نهرسو فيه النعاس، جوج يرقدوا وثمانية كيدوروا يتسركلوا، بعدي يبغيو تما يجيو يهرسوا فيه النعاس ويعاودوا شي غادي وشي جاي. والعام كامل وانا خدام، ما نكمي ما نفح ما نسكر وما نشري حوايج ما نتكسر ما نمشي قهاوي ما ناكل في زناقي، وبعد يوصل الصيف وما كنلقاش باش نخيم. هاوي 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 هاوي. حتى شحال من حاجة تكبرنا عاد عرفنا على الحقيقة ديالها. بكري كنا كنسمعوا الضحك بلا سبب من قلة الادب، واشريف واسي محمد والضحك بلا سبب هذا راه كيعني بالله راه بنادم راه بخير وعلى خير وناشط وحامد الله وشاكره. اما ديك من قلة الادب، وراه من قلة الادب ديال داك بنادم اللي عم غوبش والله عاطيه وبخير وعلى خير وعنده صحته وهو عم كوبر، هذيك وهي قلة الادب.